مشروع ماشي حسب البرنامج ودراسته منتهية، وكذلك الشريك كذلك الآن رانا في الدراسات الأخيرة، وفي خلال الأسابيع هذه القادمة في شهر ديسمبر راح يكون لا توقيع على الشريك اللي راح يبدأ في استثمار هذا المنجم إن شاء الله.